البنات، كي صبحتوا؟ مزيان؟ كلشي بخير؟ كلشي على خير. اليوم غندير معكم واحد الروتين خفيف ديال نهار الحد. راكم عارفين دائما وليت كندير روتين ديال الحد. راكم كندوش الشاهد، كنصايب لها شعرها بحال هكا، كنوجد لها داكشي ديال ال lunch box ديالها وداكشي. ايوا كنديرو خفيف بحال هكا باش ما يجينيش الفيديو طويل بزاف. خلاص دابا فطرنا سالينا، ما صورتش معكم الفطور حيت فقت دغيا فطرنا وهي صاحبت شوية مريضه عاوتاني كترد حاشاكم. دابا صافي، دابا غادي ندير الغدا، غادي ندير غير مريقه هكا ديال الدجاج بالفريت كتعجبها باش تاكل شويه، وغادي ندير القرنينه هكا طايبه غير مريقه هكا خفيفة هكا نديروها. صافي هادشي اللي كاين، نتوما معايا نتوما تشوفوا. غندير القرنينه كيفكم وغندير المريقه ديال الدجاج، هادشي اللي غادي نديرو الغدا. الله يجعل شي بركة، وهانتوما معايا هاد النهار كامل ان شاء الله. هانتوما غادي ندير جوج كوكوتات، هذه غادي ندير فيها القرنينه وهذه غادي ندير فيها المريقه وصافي. القرنينه خلاص راه جات عندي ماما نقاتها ليا مسكينه البارح نقاتها، ودابا غادي نصبها وصافي. والمهم هانتوما معايا، الا بغيتو المهم دابا غنصبهم، ولا بغيتو الطريقة ديال القرنينه نديرها بحال القناريه، بحال نطيب القناريه، هي غنديرها بوحدها، ما غندير فيها لا والو، هي القرنينه بوحدها وصافي. صافي البنات رديت الغدا كما شفتوا معايا، زربت حيت كلشي كيعرف يطيب داكشي، راه كلشي كيعرف يطيبو. دابا هضرت مع بابا تشهد مريضه ما نصيفطهاش l'école واحد اليومين ترتاح حيت راها مسخسخه كرشها ضراها، ما عرفتش شنو غادي ندير لها. عندكم اللي كيعرف شي حاجة هكا كرشها عرفتي كنقول لكم فيها diarrhée وعرفتي وكتقيا داكشي كحل، عرفتي الصباح تقيات واحد التقيه خانزه، والله ما عرفت شنو غادي ندير ليها. وهادشي اللي كاين، كنت هو غادي ندوش لها وغادي نصايب لها شعرها ساعة، قال لي غير خليها عليك خليها ترتاح. وهذا ما كنقدروا هكا في العشية نخرجوا. دابا حنا كنا اليوم عوالين نديرو pique-nique نمشيو نخرجوا لواحد العيد جاية ما بين ازرو وافران، زعما نديو الغدا نديرو طواجن هكا نطيبو تما نقيلو تما، ولكن الحد السبت والحد كيكون الدنيا حاضره، عرفتي دابا افران عامر بزاف، فقلنا حتى في وسط السيمانة هكا وغادي نديرو شي خريجة هكا وصافي. هادشي اللي كاين. المهم هاد النهار غيكون عندي عادي الا كان، المهم صافي هادشي الا كنت غادي نخرجو نضربو دويره هكا في افران ياك الطوموبيل وصافي، حتى هكا حتى الجرده ما ندوزوش فيها على حساب الجهد باش ما تزيدش الشمر ليا وصافي. هانتوما معايا حتى نوريكم الغديوه ديالنا. وصراحة راه ماما عندي فرحانة مسكينه، جات ليا دوكوش وجات ليا قرنينه وهادشي اللي كاين. دابا راه شي محشيه غير ماما، هادشي اللي كاين راسها ثقيل عليها. بلا ما نطول عليكم قوة الطاقة السلبية. المهم هانتوما معايا داكشي اللي كان غادي نوريكم، وعافاكم شوية ديال التفاعل بحال دابا les commentaires في الفيديو، ما عرفتش علاش ما كيكونش التفاعل، واش هاد المحتوى زعما ما عرفتش زعما شنو علاش ما كاينش التفاعل، ما فهمتش. المهم خليو لي هكا des commentaires شنو كيعجبكم شنو ما كيعجبكمش، ويلا حتى نوجد الغدا ونوريكم الغديوه ديالنا وصباحكم مبروك. شهيدة تاهي هادي شهيدة مريضة الحبيبة غدا ما عرفتش l'école ياك اليوم هاي بالسلام. ها عرفتي شنو دابا شنو وقع لها؟ حشمت من ماما هي كتهضر دابا بغات تهضر وهي تشوف ماما كتشوف فيها. انا غدا اجي لنا اجي اويلي هيا اجي. ماما قالت لك نمشي ليه باش تهضروا، ما عندنا ما نقولوا سالينا. يلا bye bye عليكم البنات، هذا هو الروتين ديال النهار. اويلي البنات. شهيدات. نسيت، عرفتوا علاش؟ حيت صافي ما غاديش، كي قلت لكم راه ما غاديش ندير لها حتى شي حاجه، خليها ترتاح حتى الغدا ان شاء الله. وعاد افران، ها نتوما شوفوا افران، الجو زوين وعامر تبارك الله، الناس جاي الافران عامر. اصلا بابا مشى مصيف. اصلا بابا مشى مصيف، وهادشي اللي كاين. اكثرية دابا الناس كيمشيو للطبيعة هكا، للطايات كاينين. دابا كاينه واحد العين زوينة ما بين ازرو، ما عرفتش سميتها بالضبط ولكن واعرة هذيك، زوينة زعما، ننصحكم تمشيو لها. كاين فين تجلسوا، كاين واحد النهار كنا مشينا تما ولقينا الناس ذابحين واحد الحولي، ذبحوا تما وشواو وكلاو وفصلوا وصافي وجمعوا ومشاو بحالهم. يلا البنات، يلا الشهيدات، كنسى ما تشوفيش فيا. يلا الشهيدات، bye bye. ماما كتشوف فيا، هادشي غريب. يلا bye bye عليكم.